السلام عليكم جماعة، رحنا عند خونا عبدو، تقدرت عليه، دار حادث. يا خويا ما كانش اللي ما تقدرش عليه، الحمد لله راه كاينين رجال القصر، وليداتنا وصاحبنا مصطفى ما يبغيش نقولوا لا خليها. l'essentiel جماعة، كاين ناس راهم معاونين ووقفوا مع خونا عبدو. جماعة تاع القصر وليداتنا راهم لمدي له 4، الناس محسنين تانيك راهم لمدوا له 5، وحنا انا انسان راكم تعرفوا جبنا تاع القفف قلعت منها 3 ملايين وعطيناها له اخويا، غير باش نكونوا صراحة مع الناس. جماعة خونا عبدو مازال يحتاج ممكن الى 10 ملايين بال transport تاعه بكل الامور تاعه. هذا ثمن رمزي ما يغلبناش، راه فينا رجال وفينا ولاد الحلال وفينا بنات الحلال. جماعة دوك نحطوا numéro عبدو، نحطوا numéro الام تاعه، اتصلوا به، عاون ب 100 ب 50 ب 100 200. المهم رحنا في القصر، خاصة ولاد القصر. جماعة اي انسان يعاون، راكم تعرفوا خونا عبدو، واللي ما يعرفهاش يجي خونا سليمان. جماعة ان شاء الله باذن الله نحتاجوا في يدنا يوم يومين 24 ساعة 48 ساعة، لازم كل المبلغ هذا واجد باذن الله، ما تخيبوناش. حاجة واحدة اخرى، نحتاجوا l'ambulance باش نديبلاصو به نهار الاثنين الوهران في السبيطار تاع ليستون، نحتاجوا ambulance ان شاء الله تسهلوا فيها. راه كاين انسان يتبعنا، راه عنده ان شاء الله تتصل بيا في اقرب وقت. الناس كاع اللي تقدر تعاون، اللي عنده دار في وهران بغى يستقبله يوم ولا يومين تاع l'opération، صدقه جارية على والديه. جماعة باذن الله باذن الله خونا عبدو يوقف يولي كيما هكا. امين ان شاء الله يا رب. السلام عليكم، بارك الله فيك.